السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا قبل قليل نتناقش أنا وبعض الشباب عن فضائل أذكار الصباح والمساء، نذكر الفضائل الواردة فيها. فقلت لهم إن المحافظ على أذكار الصباح والمساء له فضل ختمتين كل يوم، يعني كأنه يختم القرآن في اليوم والليلة مرتين. فاستغرب أحد الحاضرين، كيف يعني ما علاقة ختمة القرآن بأذكار الصباح والمساء؟ قلت نعم، إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعبد الله بن خبيب: اقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين إذا أصبحت 3 وإذا أمسيت 3 تكفيك من كل شيء. فهذه المعوذات الثلاث مع أذكار الصباح والمساء، وقل هو الله أحد من رددها 3 مرات كأنه ختم القرآن كاملا من الفاتحة إلى الناس. هذا فضل عظيم. ذكروا بهذا من تحبون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم على اغتنام أعمارنا بالعمل الصالح.